السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كده اما ابتدي الاكلة بتاعتي اللي هي اكلة الفراخ الجميلة، حشوة الفراخ بطريقة سهلة جدا. الاول كده نظفت المطبخ وروقت بحيث ان انا افضل اقف على رواق، وزي ما انتوا شايفين المطبخ بتاعي نضيف زي الفل. وهوريكم برضو حاجة بسيطة كده من الشغل بتاع عيد الحب اللي انا كنت عاملاه امبارح، اوردر كنت عاملاه. بصوا زي ما انتوا شايفين كده كنت اوردر مطلعاه، اول اوردر 3 ترط، وبعدين 5 ترط. بس العلبة دي ما بتاخدش غير 4 ترط بس. انا ساكنة في الدور السادس، فنزلت على 3 مرات، انزل واطلع وبعدين انزل واطلع وبعدين انزل تاني وبعدين اطلع. ورحت بقى ايه الاوردر اللي هو بتاع 5 ترط ده، العلبة ما خدتش غير 4 ترط، ورحت بقى وديتهم وجيت خدت التورته ال5. بوريكم بس كده، اللي حابب يتواصل معايا لو حابين اي حد عاوز تورت، انا بطلع التورت بسعر المصنع بسعر اقتصادي جدا. اللي حابب ان هو يتواصل معايا يبعت لي رسالة وابعت له رقم التليفون على طول، و نشوف نتواصل مع بعض. هنبتدي بقى الاكله بتاعتنا بقى، الفراخ المحشيه الرز الجميل المتبهر، طعمه تحفه تحفه تحفه. حطيت هنا البهارات بتاعتي، ملح وكمون فلفل اسمر 7 بهارات، شويه بابريكا، شويه برضو شطه، او دوبهم كلهم في بعض كده، ومعلقه كاتشب او معلقتين، بس هي كانت مع عندي يعني اللي باقيه كانت معلقه كاتشب، وتوم مفروم وشوية زيت وعصير ليمون. وادي التتبيلة اللي هتبل بيها الفراخ الجميلة. عندي الفراخ وزنها كبير شوية، رحت بقى جايباها غسلاها منضفاها كويس جدا جدا، ونقعتها شوية بالملح والخل وعصرة ليمونة في قلب المية، وشوية ملح برضو وشوية دقيق، وسبتهم كده منقوعين حبة حلوين يعني. وبعدين بشطفها بقى كويس جدا واصفيها من المية كويس جدا، واجيب الخلطة الجميلة بتاعتي دي واروح دعكاها بقى بايدي، اشمر كده ايدي كويس جدا، اشمر ايدي، وبعدين اروح دعكاها بقى من بره ومن جوه ومن تحت الجلد، عشان كلها تشرب التتبيلة بتاعتي، لان الفرخة كبيرة، فانا عاوزة الخليط ده يخش بين النسيج بتاع الجلد بتاع اللحم، عشان يطعمني لي اللحم، لان كل ما الفرخة بتبقى كبيرة بيبقى طعمها يعني جامد شوية، ما يبقاش فيها تسكيرة كده. بس بعد ما تبلتها كويس جدا بروح بقى مغطياها باي كيس كده واركنها بقى على جنب. ويا سلام بقى لو ليلة كاملة في التلاجة. انا سبتها حوالي من ساعتين، كنت مجهزة الاكل الفراخ دي من الصبح، وبعدين كنت عاملة معاها محشي يعني، بس انا مصورتش المحشي، هوريهولكوا في اخر الفيديو. لو وصلتي معايا لحد هنا ما تنسيش تحطي لي لايك للفيديو واشتراك للقناة للي اول مرة يتابعني يعني. هنا بقى بعمل خلطة الرز المتبهرة الجميلة زي ما انتوا شايفين بقى ايه. جبت طاسة حطيت فيها شوية زبدة وشوية زيت وبصلتين كبار مفرومين، وشوحت كده فلفل حامي كده حلو كده بيطعم لي برضو الخلطة بتاعتي. حطيت بقى شوية سكر كده في الاخر بعد ما البصلة تتشوح، اقلبها كده بشوية البصلة، شوية السكر دول بيطعموا لي بقى، بيسكروا لي البصلة كده ويخلوا طعم الرز جميل. ونزلت بالرز وشوحته شوية، ونزلت كانت عندي جزراية بشرتها ونزلت بيها، وهنزل بقى بالبهارات بتاعتي. بعد ما انزل بالرز معايا عودين قرفة، معايا كمون، معايا فلفل اسمر، معايا ملح، معايا 7 بهارات، كلهم بقى في بعض كده وتقلبوا بقى، واديها المية المغلية واسيبها يعني 3/4 سوا كده، وبعدين ارفعها من على النار عشان تكمل سواها في الرز في الفراخ، لان انتوا عارفين الفراخ ايه حجمها كبير يعني، فتاخد راحتها مع الفراخ. جبت صينية هنا قطعت بقى كده ايه شوية خضروات من تحت، عشان ايه الفرخة اما تنزل على البهاريز بتاعتها تنزل على الخضروات دي تطعمها لي كده وتخليها لي جميلة وطعمها حلو. هبتدي بقى احشي الفرخة
احشيها بقى كده ايه، ما اكبسهاش قوي بس بحيث ان تتملي، يعني اخد كمية الرز دي كلها كده. هو اتبقى معايا شوية كنت سويتهم بعد كده لوحدهم، شلتهم يعني في الفريزر وسويتهم في يوم كده لوحدهم. بس كده هبتدي بقى ايه، انزل الرز زيادة في الرقبة بحيث ان ما تبقاش مكلكعة في حتة واحدة، يعني افرفط كده الرز واوزع الرز في قلب الفرخة كلها عند الصدر ومن ايه، وانزل بايدي في الزور بحيث ان انا املى الزور كده وتبقى الفرخة مالية مركزها بعد ما تستوي وتبقى ايه مليانة كده يعني. بالنسبة للأوردر بتاع التورت، أنا بعمل تشكيلة حلوة أوي من التورت، بحشيها توبنج فراولة أو مكسرات أو صوصات حسب ما العميل بيطلب يعني. ده مشروع جديد، ادعولي ربنا يوفقني فيه ويكرم كل الناس. أنا يعني والله الهامش الربح بطلعه ضعيف جدا جدا، بعمل شغل فيها جامد مكلف، بستخدم كريم شانتيه حلو مش رخيص، فبطلعها بسعر يعني ايه، بحيث ان ايه انتوا عارفين الاسعار غالية، فبحاول ان انا يعني ارضي كل الناس، فبطلعها بسعر رخيص. بس كده انا كده مليتها كلها كده وخلصتها زي ما انتوا شايفين، وجبت شبكة حطيتها فوق الصينية. هي كانت عايزة صينية كبيرة شوية، بس بعد بقى ما خلصتها وطلعتها من الفرن بقت بالشكل الجميل ده. انا نسيت اقول لكم ان انا قبل ما ادخلها الفرن غطيتها بورق فويل الاول بعد كده بعد ساعة من التسوية بتاعتها فكشفت بقى الورق الفويل وخليتها ربع ساعة كمان تاخد بقى التشميعة الجميلة دي. وبعدين بقى بدلق بقى المحشي كنت سويته وخلصته، واكلتنا الجميلة الشتوية الحلوة. انتوا عارفين الشتاء ما بيحلاش الا بالمحشي كل سنة وانتوا طيبين بمناسبة عيد الحب، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.